أهلا بكم من جديد في الجزء الثاني من أحداث واصدة إلى اليمن، حيث أفادت أنباء هناك بسقوط 50 قتيلا تقريبا في المعارك الدائرة في مدينة رداع وسط البلاد بين مسلحين حوثيين من جهة وتنظيم القاعدة والقبائل الموالية لها من جهة أخرى، بينما استدعت السلطات اليمنية قوات إضافية لتأمين المنشآت الحيوية بعدن جنوب البلاد. هذا ودع سياسيون يمنيون إلى الإسراع في تشكيل حكومة جديدة والبدء في تنفيذ مخرجات مؤتمر الحوار الوطني لتفادي تقويض العملية السياسية في البلاد برمتها. نتابع هذا التقرير ثم نعود للنقاش. في تطورات أمنية جديدة احتدمت حدة المعارك في مدينة رادع وفي المناطق القبلية المحيطة بها التابعة لمحافظة البيضاء في اليمن بين الحوثيين من جهة ومسلح القبائل المدعومين من مقاتلي القاعدة من جهة أخرى، مخلفة العشرات من القتلى. واشتركت الطائرات الأمريكية في المعارك بقصف مواقع لتنظيم القاعدة في المعارك الدائرة، في حين وجه زعيم جماعة الحوثي المسلحة عبد الملك الحوثي خطابا ناريا بمناسبة يوم عاشوراء تهجم فيه على الرئيس عبد رب منصور هادي وعلى الحكومة، واتهمهما بالتقصير في محافظة البيضاء. من جهة أخرى ذكرت تقارير إخبارية إيرانية أن مجموعة من القطع البحرية التابعة لسلاح البحر بالجيش الإيراني غادرت ميناء بندر عباس متجهة إلى خليج عدن لتأمين خطوط الملاحة البحرية للسفن الإيرانية. وقالت وكالة أنباء الجمهورية الإسلامية الإيرانية أن المجموعة تضم المدمرة جمران كسفينة قيادة والبارجة أبو شهر كسفينة إسناد. صحفيون ونشطاء حقوقيون فجروا مفاجأة كبيرة بنشرهم أوامر وتوجيهات من جماعة الحوثي لبنوك يمنية بتحويل ممتلكات الشيخ القبلي ورجل الأعمال حميد عبد الله الأحمر، وكذلك ممتلكات القائد العسكري ومستشار الرئيس هادي اللواء علي محسن الأحمر إلى ملكية جماعة الحوثي، بما يرشح اليمن إلى مواجهة جديدة بين التجمع اليمني للإصلاح وقيادته من آل الأحمر وبين الحوثيين وحلفائهم، فيما يهدد مجلس الأمن بفرض عقوبات على الرئيس اليمني السابق علي عبد الله صالح واثنين من قادة التمرد الحوثي في البلاد بسبب الدور الذي لعبوه في زعزعة استقرار هذا البلد. مسؤول بمكتب رئيس الجمهورية السابق علي عبد الله صالح أشار بأنه تم إبلاغ المؤتمر الشعبي العام من طرف السفير الأمريكي ماثيو تويلر إنذارا للرئيس علي عبد الله صالح بمغادرة اليمن، وذلك قبل 5:00 من يوم الجمعة القادم، أو يقع تحت طائلة عقوبات ستصدر في حقه بناء على الطلب الذي تقدم به الرئيس عبد رب منصور هادي ووزارة الخارجية الأمريكية إلى مجلس الأمن. إذا تقرير الزميلة طيب الغلوفي سلط فيه الضوء على آخر التطورات في اليمن، وللتعليق على المشهد هناك أسعد باستضافة الكاتب والمحلل السياسي اليمني السيد علي المسفري. سيد علي، مرحبا بك. هل باتت عدن الآن في عين العاصفة كذلك بعد صنعاء؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا لا أعتقد أن عدن الآن في عين العاصفة، وإنه بين أحضان أمل تاريخي جديد في انعطافة تاريخية تمثل البعد المطلبي للإرادة السياسية التي تبلورت خلال 20 سنة الفائتة على منذ الوحدة تقصد؟ لا، منذ اجتياح القوات اليمنية واحتلال عدن والجنوب في 7 يوليو 1994. من هنا يعني أنت لا تسميها وحدة؟ ليس أنا، هذا شعب الجنوب هو الذي يعاني وهو الذي أسمى ذلك أنه طيب لماذا هم سموها اجتياح في 94 احتلال أو كذا؟ هي كانت مشروع وحدة في نهاية الأمر، لماذا تحولت الآن في منظور الجنوبيين إلى احتلال؟ أنا في تقديري أنه الممارسات التي صارت بعد 22 مايو 90 وحتى اللحظة دللت على أن هنالك سيادة في السلوك الأخوة في النظام السابق والنظام الحالي اللي هو امتداد له، النظام السابق الحالي. نعم. اللا نظام الذي نعم. يمكن أن نحسبه اليوم. فبالتالي تبلورت هذه عبر الممارسات
في مختلف المجالات طبعا. نعم. وفي اعتقادي أنه التقريب الذي حصل في خلال الفترة الماضية أفضى إلى أنه يصل أبناء الجنوب إلى هذه المعادلة، وهي معادلة حقيقة صعبة تأتي في إطار إمكانية الآن الحفاظ على ما يمكن الحفاظ عليه، بدل أن تدخل اليمن في انهيار أمني وعسكري وسياسي وإلى آخر اقتصادي، وهو واقع الحال الآن. وحصول الكارثة لم بدأت أيضا مؤشراتها، على الأقل أنه يتم احتواء الأخوة في الجنوب بدولتهم التي يمكن أن تساهم على الأقل أولا ليس في إيجاد الحزام الأمني لمنطقة للأمن القومي العربي في جنوب يعني الأمة العربية كما هو واضح، أو لكن أيضا للسلم والاستقرار في المنطقة والعالم. يعني أنتم تتصورون أنه تقسيم اليمن أو عودته كما كان جنوبي وشمالي هذا فيه استقرار للمنطقة كلها؟ يعني العالم يتجه أستاذ علي يتجه نحو الوحدة والتنازل من أجل المحافظة على عدد أكبر من الناس وقوة اقتصادية ربما وبشرية أكبر. أنتم تذهبون في اتجاه التاريخ يعني بهذا المعنى. أنا لا أقول هذا، ولكن أيضا الوقائع التي دللت خلال السنوات الماضية أثبتت بما لا يدع مجال للشك بأن العصبوية تلعب دور كبير جدا. حتى أنه أيضا منظر الجديد القديم هو لينين نفسه قال الوطني الأممي الجيد هو الوطني الجيد. يعني إذا كنت أنت تريد أن تحب الأممية كلها أول مرة ابني دارك بيتك. فإذا كانت القرية كاملة، والآن ليس القرية الآن اليمن كامل هو محطم ووصل إلى هذه الدرجة بحكم العقلية التي لا تستوعب الدولة المؤسساتية هناك في صنعاء. الآن على الأقل يوجد مسارين على الأرض. المسار الأول هو العملية السياسية التي يفترض على القوى الوطنية والثورية داخل صنعاء من أن تتفهم مهامها خلال المرحلة في إيجاد لحمة لإمكانية الخروج من هذا المأزق أولا. ومن ثانيا أيضا الأخوة في الجنوب الآن قد قرروا كل المكونات في الحراك مسيرة الحراك السلمي بأن الحل الرئيسي الآن بدل البقاء على هذا الدم المتواصل والحروب والاقتتال، على الأقل الآن العودة إلى سأعود إليك أستاذ علي. مشاهدينا الكرام، إلى اليمن تنضم إلي من هناك السيدة نادية عبد الله، ناشطة سياسية وعضو الحوار الوطني عن الشباب. سيدة نادية، مرحبا بك. بتقديرك هل صار تقسيم اليمن أو عودته جنوبي وشمالي في حكم المنتهي في حكم الواقع، على اعتبار أنه ما حصل في صنعاء واحتلال الحوثيين لصنعاء زاد من خشية الجنوبيين على انهيار بلدهم، فسارعوا نحو المطالبة بالتقسيم الذي هو في مصلحة المنطقة يقول بعض الجنوبيين؟ أعتقد تمزيق اليمن في هذه المرحلة لن تعود اليمن بعد ذلك موحدة. يجب على اليمنيين جميعا أن يحافظوا على وحدتهم في هذه المرحلة الخطيرة. فعملية التقسيم وتجزئة اليمن من الصعوبة بعد ذلك بعد فترة من الزمن أن تعود اليمن موحدة. هناك فعلا ميليشيات مسلحة مسيطرة على صنعاء، الحوثيين يتوسعون، لكن ليس معنى ذلك أن نتجه نحو الانفصال. يجب أن تتجمع جميع القوى الوطنية من أجل عودة الدولة، بناء الدولة المدنية، لا إلى التمزيق وتشطير البلاد. طيب، يعني لكن تمزيق البلاد على اعتبار أن ليس هناك سلطة الآن تمسك بالبلد، السلطة تنازلت، البعض يقول عن سلطتها للحوثيين، الشيء الذي حرك كذلك الجنوبيين إلى أن يتولوا أمرهم بأنفسهم، يعني حينما غابت السلطة والدولة. السلطة هي غائبة في هذه الفترة، السلطة تنازلت عن مهامها الأساسية في المحافظة على الدولة وهيبة الدولة، لكن هذا لا يعني أن نتجه إلى ناحية التمزيق. يجب في هذه بالنسبة لليمن، اليمن ليست كالسودان، السودان هناك انفصال عرقي، هناك خلافات عرقية ودينية ما بين الجنوب والشمال. المشكلة في اليمن مختلفة تماما، هناك الكثير ما يوحد أبناء اليمن شمالا وجنوبا، النتيجة الاجتماعي موحد،
العادات، التقاليد، الدين، الكثير من الاشياء، المجتمع نفسه، الاصهار والانساب ما بين الشمال والجنوب، لا يمكن الفصل بهذه السهوله. يجب ان ليس معنى انه هناك ممارسات قويه يعني اقصائيه وهناك ظلم ان نتجه ناحيه التمزيق وتشطير البلاد. يجب ان نتحمل، ويجب ان تتجه القوى الوطنيه الى البناء واعاده تصحيح الاخطاء التي حصلت. طيب يا سيدة نادية، سؤال اخير تكون اقوى. سيدة نادية، سؤال اخير باختصار، انت ترين انه الان الوضع في اليمن يؤهل الى مسألة اعادة البناء؟ يعني الان يبدو انه صاحب القوة لا صوت يعلو في النهاية على صوت البندقية كما يقال، يعني الحوثيون يفرضون ما يشاءون، نقطة والسطر يعني. أنا معك في هذا الكلام. الحوثيين يحاولون، أو قوة السلاح هي التي تسير الآن في الواقع أو تفرض الآن، ولكن لا يعني ذلك أن نستسلم بسهولة لهذا الوضع. يجب أن نظل في نضالنا السلمي كشعب يمني كامل. يجب أن لا ننجر إلى العنف وإلى التشطير وإلى تجزئة البلاد. اليمن تمر مرحلة صعبة جدا، مرحلة خطيرة جدا، سيدفع الجميع ثمنها إذا اتجهنا ناحية التشطير وناحية الانفصال. قد تكون هناك حرب شمالية جنوبية بعد ذلك. أشكرك على كل حال، أشكرك شكرا جزيلا نادية عبد الله، الناشطة السياسية وعضو الحوار الوطني عن الشباب، كنت معي من صنعاء عبر الهاتف. أرحب كذلك بانضمام رئيس تحرير صحيفة الصحافة الأستاذ صالح الصرميني. مرحبا بك أستاذ صالح. الآن نحن نتحدث عن خطر آخر يبدو صار يتهدد اليمن بعد دخول الحوثيين واستيلائهم على العاصمة صنعاء، وهو مطالبة الجنوبيين بالعودة إلى ما قبل 94، يعني العودة إلى اليمن الجنوبي والاستقلال بذاتهم. بالنسبة للمطالبات الأخوة في الجنوب بالاستقلال أو العودة إلى ما قبل عام 1990 وهو تاريخ تحقيق الوحدة اليمنية، أعتقد أن السبب هو الممارسات اللي تحدث الآن في المحافظات الشمالية. اليوم أصبحت الفوضى هي السائدة في المحافظات الشمالية. يعني صوت الرصاص هو الذي يعلو اليوم. الفوضى الذي يقودها المؤتمر الشعبي العام، وهو لا زال شريك في السلطة، ويعني من خلال تحت لافتة الحوثيين. هذه الفوضى حقيقة يعني أدخلت اليمن في نفق، يعني تستطيع أن تقول نفق مظلم. نعم. لا يعلم إلا الله متى كيف سيخرج اليمنيين من هذا النفق الذي يدخلهم فيه المؤتمر الشعبي العام من خلال تلاعبه بورقات الحوثيين، ويعني أكله للثوم أو أكلها الثوم بفم حركة الحوثيين. للأسف الشديد كما قلنا لكم في حوار سابق أو في لقاء سابق، المشكلة لدى الأخوة الحوثيين أنهم راضون عن أداء هذا الدور، لا نعلم إلى يعني متى سيستمر الوضع في اليمن على ما هو عليه. أعتقد هناك أخبار ربما أو تكهنات بأن ثمت خلافات بين المؤتمر الشعبي العام والحوثيين. الحوثيين طبعا صحيح يعني نقول أنه هم جزء من العملية الانقلابية على ثورة 11 من فبراير، لكن العامل والفاعل الحقيقي ومن يهندس ومن يدبر ومن يخطط ومن يمول هذه العملية الانقلابية هو المؤتمر الشعبي العام. فأعتقد أن ثمت خلافات وثمت مشاكل ستحدث ما بين الحوثيين وما بين المؤتمر الشعبي العام على تقاسم كعكة السلطة التي هي السلطة الغير مشروعة. ابقى معي أستاذ صالح، سأعود إليك. أستاذ علي، يعني تحرك اليمنيين في الجنوب من أجل استعادة دولتهم أنت تقول أو الاستقلال، ألا يصب في مصلحة الحوثيين؟ أنا لا أعتقد ذلك، لأن الأمر قبل أن يأتي الحوثي من مران إلى صنعاء، وكانوا الحوثيين هم في بين جبال مران يطالبون بحقوقهم المشروعة التي كنا نحن واقفون أيضا مع الأخوة هناك نتيجة للمظالم التي وقعوا فيها. لكن أنا في تقديري الأخوة في الجنوب لديهم قضية أخرى مختلفة تماما حتى عن قضية اليمن.
كاملة. لديهم قضية أنه التقريب الذي حصل فيهم كان بمعزل عن إرادتهم الوطنية، حتى في دخولهم في مشروع الوحدة من الأساس. وحتى إذا من 30 نوفمبر 67 لم يتم استشارتهم في مسح أو كنس هويتهم الوطنية الجنوب العربي. فمنذ ذلك التاريخ هذه التراكمات السياسية والاجتماعية والاقتصادية بمجملها كونت عملية سياسية ولدت هذه القناعة أو الإرادة الوطنية لدى الجنوبيين أن العودة إلى العصبوية، العودة إلى الهوية، العودة إلى المنشأ، العودة إلى البيئة السياسية التي إلى القبلية. لا، ليس القبلية. طيب إيش يعني؟ لا، العودة إلى الدولة. طيب. لأن الدولة في عدن كانت هي كما معروفة الديمقراطية تمردت عن عقر دارها هنا في أوروبا إلى دولتين في العالم، هي عدن والهند فقط. وكانت عدن حتى 30 نوفمبر 67 أفضل وأرقى مدينة إن لم يكن الأولى حتى في الشرق الأوسط، ليس في الوطن العربي. فبالتالي الآن عندما وجدوا هذه التقريب الذي حصل فيهم وهذا الدمار وهذا العذاب، أبناء الجنوب الآن حتى هذه الأصوات التي نسمعها، ومع احترامي طبعا للأخت نادية عبد الله والكثيرين الذين لديهم لا زالوا أحلام طوباوية لم يجربوا عمليات هذا اللي صار في الجنوبيين خلال السنوات الماضية. فبالتالي الآن وصلوا هم أنفسهم إلى قناعة، ولكن إلى قناعة من أن هناك استحالة. المجتمع الدولي والإقليمي وصلوا الآن إلى قناعة لا توجد إمكانية لبناء دولة مؤسساتية داخل صنعاء، نتيجة لأن العقلية أو العصبوية لا تسمح. هناك تعودوا على 73 إمام زيدي منذ أن جاء الإمام الهادي رضي الله عنه المدينة المنورة قبل 1300 سنة. تعود الإمام على 3 أشخاص فقط، هم العكفة اللي هو الحارس أو العسكري، والقاضي، ومحصل أو مقبي الضرائب فقط. لا توجد دولة حتى 90، وكل الناس يعرفون أنه لا توجد حتى، يعني كان موجود رئيس وزراء وأجهزة ووزارة، لا توجد حتى خطة خمسية ولا توجد حتى خطة سنوية. حتى المالية كان يأتي بالشنطة بالحقيبة بتاعته من المملكة العربية السعودية الدولة الشقيقة المجاورة بحقيبته لتسليم الرواتب شهريا إلى الأخوة في الجمهورية العربية اليمنية. طيب لكن أستاذ فبهذا أنا أعتقد أنه مزايدة الآن. ومن العيب أيضا أنه نحن نستهين بإرادة الناس. نعم. الشعوب، إرادة الشعوب الآن وصلت إلى هذا. نحن ليس ضد معناته أنه الآن أنه يقرروا الناس في الشارع إرادتهم السياسية ويذهبون إلى المنحى الذي يمكن أن يضمن حقوقهم ومستقبل أجيالهم. أصبحوا الناس في اليمن أو في الجنوب لا يجدون لقمة العيش. الآن كل القضايا الاقتصادية والاجتماعية والقضائية والسياسية بما يتعلق بالدولة انتهت نهائيا. وصلوا الآن لعصابات ميليشيات حرب اقتتال. الآن نحن دخلنا في حرب أهلية حقيقية لم توضح معالمها بعد، وهنالك حرب أهلية. نعم. في أن خليني أسأل، أعود للأستاذ صالح السرميني. أستاذ صالح، هل أنت مع أنه اليمن على أبواب وعتبات حرب أهلية فعلا؟ الحاصل أنه إذا لم تعود القيادات الأحزاب السياسية وأيضا إذا لم يعود المؤتمر الشعبي العام عن عملية الانقلاب التي قام بها على ثورة 11 فبراير وعلى أيضا مخرجات الحوار الوطني وعلى المبادرة الخليجية، أعتقد أن نحن قادمين على وضع أسوأ مما نحن فيه. أما بالنسبة للأخ علي في المحافظة الجنوبية، أعتقد أقول للأخ علي لن يعود الجنوب جنوب ولن يعود الشمال شمال. يعني المحافظة الجنوبية لن تعود دولة واحدة، وهذا معروف. حتى الأخوة الجنوبيين يشعروا بخطورة الانفصال. صحيح أنهم سينفصلوا، يعني يا سيد صالح كيف يشعرون بالانفصال وهم يخرجون يعني بالآلاف مطالبين بالانفصال؟ يعني أيوة صحيح أنا معك إن في بيخرجوا بالآلاف، لكن يعني في المحافظة الجنوبية الآن أبناء حضرموت يعني هدفهم إقامة دولة بمفردهم. أيضا الطرف الآخر أيضا هدفه يعني على الأقل في أقل الأحوال ستتحول الجنوب إلى دولتين. والأخ علي يعرف هذا الكلام وما مش داعي أن اليمن كلها متضررة من ما هو موجود الآن. طيب. وما زاد من إصرار إخواننا في المحافظة الجنوبية يعني للمطالبة بالانفصال هي الفوضى الآن موجودة في المحافظات الشمالية سيد صالح التي يرعاها المؤتمر الشعبي العام. طيب
سيد صالح، الجنوبيون كثيرا ما كرروا أنهم بهذه الوحدة ظلموا وأن حقوقهم لم تصلهم إلى اليوم. ما هو السبيل بتقديرك الآن للإبقاء على اليمن موحدا كما هو الآن؟ السبيل على إبقاء اليمن موحدا وبصيغة جديدة هي اليمن الاتحادي، ويعني أو يعني عبارة عن فيدرالية، وأيضا عن طريق تنفيذ مخرجات الحوار الوطني. ما لم تنفذ مخرجات الحوار الوطني، أقول للأخ علي، لن يعود الشمال شمال ولا يعود الجنوب جنوب. لا نضحك على أنفسنا ولا يعني نحاول أن نعيش في الوهم ونسوق الوهم. سيد صالح، تنفيذ مخرجات الحوار الوطني اليمن إلى عدة دول. نعم سيد صالح، تنفيذ مخرجات الحوار الوطني شعار جميل جدا والكل يدعو إليه، لكن ليست هناك لا إرادة ولا ظرف مناسب إلى القيام بذلك. يعني هناك التفات فعلا، أنا معك أخي الكريم، هناك التفات على مخرجات الحوار الوطني، لأن هناك قوى شعرت أنها ليست مستفيدة من مخرجات الحوار الوطني. هناك قوى يعني سواء كانت في الجنوب أو في الشمال تسعى لتأجيج الوضع. من يسعى لتأجيج الوضع في المحافظة الشمالية هو المؤتمر الشعبي العام، وأيضا من يسعى لتأجيج الوضع في المحافظة الجنوبية أيضا هم ناس مستفيدين من يعني وموالين خارجيا. وبالتالي مسألة إخواننا في المحافظة الجنوبية بلا شك أنهم مظلومين، واليمنيين سواء كانوا في الشمال أو الجنوب كلهم مظلومون. اليوم من يرأس الجمهورية اليمنية؟ يرأسها رئيس جنوبي، ومن كان رئيس الوزراء ورئيس جنوبي، ومن وزير الدفاع الذي الآن يبيع المعسكرات، معسكر يعني معسكر تورا آخر للحوثيين وميليشيا المؤتمر الشعبي. سيد صالح، وزير من الجنوب. المؤتمر الشعبي العام مسؤول، ولكن كذلك التجمع اليمني للإصلاح كذلك هو مسؤول عما يحدث في اليمن. يعني أنا لا يعني بالنسبة للتجمع الإصلاح، التجمع الإصلاح كان يعني هو الهدف من ما هو حادث اليوم. التجمع الإصلاح كان يعني يعتبره اخواننا في دول الخليج للاسف الشديد يعتبروه انه جناح من اجنحه الاخوان المسلمين. نعم. وبالتالي ارادوا ان يطبقوا السيناريو المصري في اليمن، لكن جاء يعني اقتلب السحر على الساحر، واستفادت بدل ما يعني اخواننا في دول الخليج يتعقلوا وتسير الامور يعني بهدوء، وايضا يحاولوا ان يعني ان ينظروا الى اليمن نظره اخرى على انها دوله جاره. للاسف الشديد دخلوا في مساله تصفيه الحسابات. لكن التجمع الإصلاح لأنه حزب سياسي وليس ميليشيا، هو حزب سياسي خرج في ثورة 11 فبراير بطريقة سلمية. نعم. وبالتالي نعم. كان إخواننا في دول الخليج يريدوا أن يستهدفوا تجمع الإصلاح. للأسف الشديد فيعني التجمع الإصلاح انسحب من العملية وحل محل الحوثيين اليوم، واستفادت إيران من هذه العملية، وأصبح اليوم الصراع خليجي إيراني. واضح. يعني هناك ظروف وعوامل كثيرة ومتشعبة ولاعبين يبدو كثيرين على رقعة شطرنج اليمن، وهذا هو الذي يعقد العملية برمتها، وكأن اليمن صار مرتهنا قراره إلى خارج الحدود. أشكرك على كل حال الأستاذ صالح السربيني، رئيس تحرير صحيفة الصحافة، كنت معي من اليمن. تعليق أخير لك أستاذ علي. أنا أعتقد للأسف الشديد الأخوة أو ما نسميهم النخب السياسية الموجودة في صنعاء أو التي كانت سائدة في قرار السياسي في صنعاء، المؤتمر الشعبي العام أولا بزعامة الرئيس السابق علي عبد الله صالح، أو أيضا حتى الأخوة في حزب الإصلاح كما لاحظت في عز عذابهم لا زالهم أيضا ينكرون بكل شيء. يعني يفترض الآن هم الأخوة في حزب الإصلاح أن ينتقدوا أنفسهم أن السياسات التكفيرية خلال السنوات الماضية. لا نبالغ لما نقول سياسات تكفيرية. هم ليسوا سلفيون. السلفيين هم من كفر، والقاعدة هي من كفر، لكن التجمع لو حسب حتى على الإخوان فالإخوان ليسوا تكفيريين. يعني حتى نكون أنا لا أقول هذا عزيزي، لكن أقول بوقائع عبد الوهاب الديلمي والشيخ عبد المجيد الزنداني هم الذين يصدرون الفتاوي. تحكي على تكفير الجنوبيين على اعتبارهم شيوعيين، يعني اعتباروا انهم ليس شيوعيين وانما اي واحد جنوبي خلال الحرب افتوا بما في كم مر من سنة على هذه الفتوى؟ 3 مرات تقريبا، عقود الآن. لا 20 سنة يعني 20 سنة تغيرت الأمواج ودخلت مياه جديدة صارت في لا زالت عزيزي لا زالت أيضا وزير العدل السابق أثناء عهد حزب الإصلاح
ناصر الشيباني نعم. أفتى بفتوى أخرى أيضا من أنه يجوز قتل الجنوبيين واستباحة عرضهم ودمهم إلى آخر. أنا باختصار شديد بهذا الإطلاق، فتوى بهذا الإطلاق الجنوبيين. أيوة بالجنوبيين، كل شعب الجنوب بهذا الشكل كان يعني إنسان يفتي بجواز قتل أبناء وطنه بهذا الشكل وهو وزير عدل يعني أين المسؤولية؟ للأسف الشديد هذا اللي كنا نحن نتورع ونتمنى من الأخوة في صنعاء أو في حزب الإصلاح تحديدا. لنقل أيضا أن المؤتمر الشعبي العام هو عبارة عن أجهزة بوليسية، وكلنا كنا نحن نؤمن من أنه نهاية هذا الظلم والقهر والاستعباد اللي حصل من قبل المؤتمر الشعبي العام يكون أيضا فاتحة لمسار تاريخي جديد. حتى أيضا الأخوة الحوثيين قبل أن يدخلوا صنعاء، وأنا تحدثت أيضا الأسبوع الماضي من هنا من كثير من المنابر الإعلامية وقلت وأكد أنه إذا لم الأخوة الحوثيين يتجهون لفتح مسارات 3 لا غير، سيكون نهايتهم كما نهاية حزب الإصلاح وسلفه المؤتمر الشعبي العام. وهو المسار الأول إفساح المجال الواسع لتحقيق أهداف ثورة التغيير باختصار لو سمحت لأنه الوقت فبراير 2011 تحقيقها وإنجازها تحقيق ثورة التغيير. وحتى أن الشعب في اليمن يستطيع أن يبني دولة مؤسساتية الحديثة القوية القادرة أن تكون هي حامل النهضة وتطور اليمن. وأيضا يفسح للقضية الصعداوية صعدة بحيث أنه إقرار حقوقها والقضية الجنوبية وفقا للإرادة الوطنية الشعبية. يعني أحكي لك هو المشروع الآن أنتم لكن المخرجات الحوار الوطني يتحدث عن 5 المخرجات جهات يعني فيدرالية يعني أول من تآمر عليها هو حزب الإصلاح والمؤتمر الشعبي العام ولدينا دلائل. لكن الفكرة أليست في صالح الجنوبيين؟ النظام الفيدرالي يا أستاذي الفيدرالي عند من؟ الناس وصلوا إلى هذه المرحلة التاريخية. نعم. ليس فقط في در يعني من أجل هو الهدف الرئيسي اللي لاحظته أيضا من خطاب الأخ صالح هو أنه كيفية ذر الرماد مرة أخرى في عيون الجنوبيين لإيهامهم من أنه القادم داخل صنعاء يمكن يكون سبب رئيسي. يكون سبب رئيسي في انه الدوله اليمنيه القويه القادره على حمل كل هذه المعضلات نفسها. ويؤكد الان في كلامه من انه الجنوب يا اخي الجنوب لا يعنيك، الجنوب له اراده وطنيه هناك، حضرموت او عدن او انه ينقذ او لا، هنالك اراده وطنيه في دوله فيدراليه قادمه بالتاكيد داخل عدن والجنوب، وسوف تسمح لكل ولاية من الولايات من أنه تذهب إلى أن النظام الفيدرالي الجديد كما كان أيام الاستعمار البريطاني البغيض حينه. أستاذ علي خلص وقتي، أشكرك شكرا جزيلا. الأستاذ علي المسفري المحلل السياسي اليمني، شكرا لك على حضورك وتلبيتك الدعوة. مشاهدينا الكرام نذهب الآن إلى فاصل قصير ثم نعود لفتح الملف التونسي ومتابعة الانتخابات أو الاستعداد للانتخابات الرئاسية نهاية هذا الشهر. فاصل ونعود.